السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم لاباس، اموركم مزيانه. سمحوا لي غبرت عليكم خارج الارادة ديالي. الصراحة دازت عليا هاد الايامات والحمد لله. المهم راه غادي نبان لكم دابله، ماشي غير صفرة، دابله الحمد لله وشكرا لله. بغيت نوريكم بعدا واحد الحاجة وصلتني، يلا وصلتني هاد الصباح هذا. ناجيه الهام، هاد السمية غادي تكونوا déjà سمعتوا بها. الطبيبة، احسن طبيبه في العالم الصراحة. الطبيبة ديال الجلد اللي كنمشي عندها، اللي كنداوي على وجهي وعلى شعري وكندير عندها شحال من حاجة. الصراحة مسكينه والله، حيت كانت عندي la séance ديالي وملي عرفت شنو وقع ليا مع عيطت ليا قالت لي راه عندك la séance ياك ما نسيتيها. قلت لها راني في ال clinique، حالتي ما نعاودش ليك. وعاودت ليها شنو كاين، غادي نعاود لكم اليوم بطبيعة الحال. ومسكينه شوفوا مصيفطه ليا، normalement كان خاصني نشدو البارح نورت. شوفوا شحال كيحمق، زوين بوكي ديال الورد و paquet ديال الشوكولا. الله يعطيها الخير والهلا يوريها باس. شكرا لك بزاف ناجيه من هنايا والله، الله يخطيك راك عارفه. المهم عرفتي اليوم فايقه، قلت شنو غادي ندير. صيفط الدراري للمدرسة، رجعت نعست حيت هاد الايامات انا غير في الفراش. من انا اليوم كنصور لكم فيديو من اليوم الخميس، من الحد وانا غير في الفراش. البارح نط حيت صافي كنحس براسي حالتي حاله. غسلت غير شعري حيت ما نقدرش نغسل le corps ديالي، غير مسحته هذا. المهم غسلت شعري ما نشفتو ما والو، خليته هكاك فازك حتى نشف الراس. شوفوا مسكين والله ما زكا مشطو اليوم، جمعتو كي ويلي والله الا باقي فازك كما جمعتو البارح كما خليته. شوف شفتو ملي كيتجمع بلا ما كيفاش كيوقع ليه، راه خطر. عمر تشوف طبيب هاد الفيديو هذا غتخاصم عليا. ما عمركم ما تجمعوا شعركم بالماء. المهم هانتوما شفتو ماشي مشكل، دابا نوضو نطلعو فيه. شنو مازال بغيت نقول لكم؟ وقلت نمشي بعدا. اول حاجة غادي نديرها، غادي ندير واحد الماسك لوجهي واعر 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 بزاف، عرفتو؟ حيت عرفتي ملي ما كتكونوش وجهكم ما درتو ليه شي حاجة. انا بعدا بالنسبة ليا الا ما درت ليه والو مده ديال السيمانة، عرفتي كتنوض لي واحد هنا كيولي حرش. عرفتي دابا كنحس به حرش، ما عرفتش غيبان لكم ولا لا، ولكن كنحس به حرش هنايا وهنايا. وغادي ندير واحد الماسك، واحد ال gommage واعر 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 بزاف. غادي نخلي لكم la page ديالهم هنايا ولا numéro ديال التليفون ولا شي حاجة بحال هكا. المهم كنت كومونديتهم شحال هادي كنستعملهم والله الا زوينين بزاف، انا غنستعملهم معكم. ما الضبابه وما كايناش الشمس كاع نهائيا. المهم هو هذا سولبيو واعر. هاد le gommage هذا راه كيصلح للجسم والوجه. ديال القهوة خطير خطير، عرفتي راه كي hydrater la peau. شوفوا انا راه كنبدا كنحفرها من واحد الجهة. كنحشرها، كنجبد غير من واحد الجهة. ها واعر زوين بزاف. انا غادي نديرو دابا لوجهي، كيصلح لجميع انواع البشرة، ما تخافوا والو، يعني حتى اللي عندهم بشره حساسة وداكشي راه كيصلح ليهم. نقوم يا اختي هاد الحالة هادي donc زعما نقدر ندير الحمام وداكشي. فهنايا باش نزربي لكم la vidéo حيت لقيت راسي كنهضر بزاف والفيديو غادي تجيكم طويلة. هاد الماسك هذا اولا هاد ال gommage plutôt، ما عرفتش كنقول ليه الماسك هذا، gommage ديال الوجه وديال الجسم في نفس الوقت. كيصلح انكم ديروه مرة في السيمانة فقط، ما تكثروش اكثر من مرة في السيمانة. صراحة غزال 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 غزال. شوفوا البنات راه ما عرفتش نشكر لكم شي حاجة غير هكاك، ولكن احسن gommage استعملته لوجهي هو هذا. عرفتي كيحيد لكم كاع ديك البشرة الميتة. شوفوا هنايا راه استغليت الفرصة ودرتو حتى ليديا وقوميت بيديا مزيان. كيحيد لكم كاع ديك la peau morte، كيحيدها لكم كلها وكينقي لكم الوجه. الصراحة تكالاتي غزال، وما تحتاجوش انكم ترطبوه من موراها. انا كما قلت لكم حيت نشف ليا وجهي في هذه المدة بزاف، فدرت مرطب من موراها، ولكن راه ما تحتاجوش. شتي الا درتوه راه ما تحتاجوش مازال انكم ترطبوا وجهكم. هنايا راه غسلت وجهي، خليتو فيه الماء باش تشوفوا كيفاش كيجي. عرفتي راه كيزلق وجهي كيزلق. وبالنسبة للناس اللي عندهم البشرة دهنية ما تخافوش، انا راه عندي بشره دهنية، ما كيدير حتى شي حاجة، ما كينوض لا حبوب لا والو، وماشي كيزيت لكم وجهكم بزاف، بالعكس غير كيرطبوا فقط. داكشي اللي كيدير الصراحة زوين. انا هاد ال gommage هذا كما قلت لكم راه زوين، غير حاولوا انكم ماشي فاش ديروه تبقاو تحكوا وجهكم بزاف، لا تصدقوا جارحين ولا شي حاجة، حيت راه فيه السكر، فيه القهوة، فيه الكاكاو، فيه بزاف ديال الحاجات. فمن الاحسن ما تحكوش وجهكم، يعني غير gommيو بشوية، حركة دائريه وتكون بشوية، عرفتي راه كيخرج وجهكم غزال ونقي. من بعد استعملت هاد الكريمة هادي multivitamine، هادي فيها بزاف ديال les vitamines، كتصلح لجميع انواع البشرة، فيها ال vitamine E، ال vitamine B5، ال vitamine C، المهم فيها بزاف ديال الفيتامين، وكدار حتى هي جوج المرات في السيمانة بحال هكا. وانايا درتها من مورا هذا حيت كنت كما قلت لكم باغا داك الترطيب العميق، ولكن راه ما تحتاجوش الا درتو ال gommage، خليوها حتى من بعد، ولكن تقدروا تستعملوها حتى يوميا. انا صراحة كنستعملها يوميا، ما كنخاف حتى شي حاجة. هنا درت l'écran، ضروري كندير l'écran، انا راه واخا جالسة في الدار كندير l'écran. حتى هذا l'écran ديالهم هذا راه format familial، هذا يصلح للرجال، يصلح للعيالات، يصلح للدراري الصغار، ما تخافوا والو منه، invisible. والمكونات ديالو حتى هما راه زعما certifiés من laboratoire، ما تخافوا حتى شي حاجة. هاد ال produits ديالهم كاملين زوين، والريحه ديال ال coco فيه واعرة. عرفتي عمرني ما درت écran في حياتي اللي فيه ريحه ال coco، الصراحة ريحه ال coco فيه زوينة بزاف. عرفتي كديري écran غزال. وبالنسبة ل SPF فيه راه 50، يعني فيه 50 في ال SPF. بالنسبة للمعلومات ديال هاد les marques هادو فين تقدروا تكومونديو، غادي نخليهم لكم هنايا النمرة ديال التليفون، نخلي لكم في الانستغرام المعلومات ديالهم، وزعما في صندوق الوصف غادي نخلي لكم المعلومات ديالهم ولا بغيتو تكومونديو من عندهم. وانا رجعت درت بالحالة واحد شوية، درت صيبت شعري وصافي. المهم درت غير بالحالة واحد شوية باش نجلس ملي نكون كنهضر معكم. عرفتي شحال هادي ما قديت راسي، راه ما يمكنش والله. عرفتي هاد الايامات هادو كلهم كما قلت لكم دوزتهم في الفراش، الحمد لله والشكر لله على كل حال. واخا الصراحة دازت عليا ديال بصح. المهم انا نعاود لكم نهار السبت بالضبط. المهم قبل من هادشي هذا غنوريكم. لقيت راسي حامله، ونهار السبت جاني واحد الوجع خايب. مشيت لل clinique، وصافي، وداروا لي l'échographie. المهم باش ما يسحبكمش زعما كنكذب عليكم ولا مؤلف هاد القصة ولا شي حاجة، حيت عارفه ان دابا بزاف ديال les vidéos ولا كيدار فيهم le buzz وما عرفتش داكشي، ولكن المهم نتوما راكم عارفين ماشي هذا ماشي المحتوى ديالي هذا ديال انني ندير بشي حاجة اللي ما كايناش ولا شي حاجة بحال هكا. المهم دار l'échographie، هذا واحد اخر. المهم راه بزاف ديال الوراق، بزاف ديال الوراق. هذا واحد اخر، ما بغيتش نقطع الصراحة، ندير غير هكا. هذا واحد اخر. المهم ما عرفت هنايا واش كاتب ولا لا، شحال ديال les semaines ما عرفتش. هاي ندير هكا باش نخبي السمية. 6 غتبان لكم هنايا 6، حيت هذا غير كاتب، هذا غير كاتب 6 ديال les semaines، ياك 6 ديال les semaines بالضبط. نهار السبت كما قلت لكم مشيت لل clinique، دار لي l'échographie، قال لي هانتي شوفي ما عادش نقدروا نحكموا، ولكن 50% غيبقى، 50% غيطيح، حيت كان فيا الوجع وكنت كنسيب الدم حاشاكم وصافي. المهم جيت للدار ديك الليلة دازت عليا كحلة، لوجع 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 non-stop، وما نقدر نشرب حتى شي حاجة، ما نقدر ندير حتى شي حاجة، راكم عارفين. صافي بقيت بحال هكاك. عيط على الطبيب قلتها ليه، قال لي غير صبري دابا، غير صبري، الا حبس داكشي راه مزيان، غير ما تكونش الدم مجهده بزاف، ولكن الا حبس راه مزيان. اثنين نشوفك. قلت ليه صافي واخا. حيت انا فاش مشيت لل clinique، مشيت غير لل clinique، ما كانش تما الطبيب. الطبيب كان خارج من اكادير، الطبيب ديالي اللي دائما كنولد عنده ولادي. فاضطروا انهم يعيطوا غير على واحد الطبيب ديال permanence، حتى هو gynécologue، حتى هو مزيان صراحه. عيطوا ليه، هو اللي دار لي l'échographie، هو اللي قال لي كلشي. قال لي انت راه زعما راه حاليا راه كيبان ليا زعما مزيان، ها هو الكيس الحامل، ها هو ال bébé راه باقي صغيور، راه زعما كلشي مزيان، ولكن ملي كاين هذا الدم هذا وكاين هذا الشيء هذا خص غير ما يتجهدش. يعني راه ما نقدرش نعطيك امل ونقول لك صافي راه كلشي غيدوز مزيان، وانما غير ما يتجهدش هذا الشيء. الا ما تجهدش راه مزيان، الا تجهد راه sûrement غادي يطيح. صافي هي هذيك. عطاني واحد مثبت الحمل. هذاك الشيء اللي عطاني غير مثبت الحمل، l'acide folique. L'acide folique قلت لي راه déjà راني اصلا كنشربو، حيت انا ملي عرفت راسي حامله automatiquement مشيت جبت l'acide folique، جبت داكشي كامل اللي normalement خص المراة الحاملة تشربو في les mois زعما الاولانيين، l'acide folique، الفيتامينات، داك Pregnacare هذاك زوين حتى هو ديال المراة الحامله، هذا كنت كنشربو صراحة كان كيعاوني بزاف. وجبت ديال فقر الدم حتى هو، حيت انا عندي مشكل ديال فقر الدم. صافي قال لي انت غير تبعي هادو، قال لي ان شاء الله زعما راه ما ان شاء الله زعما ما يكون والو. مشيت درت داك مثبت الحمل وشربت l'acide folique داكشي كامل. المهم من موراها ديك الليلة كما قلت لكم صافي تجهد الوجع بزاف. الغد ليه حتى هو نفس الشيء، دوزتو كحل زحل. عيط على الطبيب عاوتاني. المهم الطبيب مسكين، الطبيب ديالي ماشي هذاك ديال اللي مشيت عنده، حيت هذاك الطبيب ديالي قال لي ملي تمشي la clinique وهذا صوري ليا كلشي، يعني صوري ليا شنو، حيت هو داكشي باش كتب لي هاد le rapport هذا. كتب لي هاد le rapport باش يقراه كلشي و l'échographie وداكشي كامل، وعطيتو حتى شنو خرج ليا. صافي وبقيت معاه en contact. صافي الغد ليه عيط ليه، قلت ليه راه الدم غدا وكتجهد، قلت ليه هو لوجع قاتلني راه ما يمكنش، قلت ليه راه واحد لوجع راه بزاف، راه بحال غادي نولد. قال لي شوفي، قال لي دابا راه ما نقدر نعطيك حتى شي حاجة مادام انا، حيت قال لي دابا زعما الكيس د الحمل وهذا قال لي كيبان لي في l'échographie انه شاد بلاصتو، قال لي يعني كون كان بان لي هبط غير شوية ولا شي حاجة كنت غادي نقول لك صافي راه غادي طيحي، قال لي ولكن راه ما يمكنش، قال لي نقول لك شي حاجة اللي انا ما عارفش شنو غادي يوقع من بعد. قلت ليه واخا صافي. المهم بقيت صابره ديك الليلة، ماشي ديك الليلة، داك النهار مازال الحد ويطيح. طاح الكيس د الحمل كما هو، يعني كما هو الكيس د الحمل. وقال صافي صورته ليه، قال لي هو هذاك، قال لي هذاك هو الكيس د الحمل، قال لي غير حطيه في شي boîte وهذا، قال لي وغدا جيبيه ليا، قال لي باش نصيفطو laboratoire نديرو تحاليل نعرفوا شنو السبب. صافي هي هذيك. داك النهار دوزتو كما قلت لكم، عرفتي راه واحد الوجع واحد الوجع واحد الوجع، نفس الوجع اللي وقع ليا فاش ولدت. عرفتي داك الوجع ديال فاش كترجع الوالدة لبلاصتها، نفس الوجع تماما. العيالات اللي والدين راه غادي يعرفوني علاش كنهضر. الصراحة واحد الوجع راه خطير. صافي تما قلت لي واخا عطيني غير شي حاجة اللي تبرد عليا الوجع، راه ما يمكنش، راه دوزتو بكا كامل. صافي هي هذيك. عطاني قال لي ما تشربيش l'anti-inflammatoire، قال لي غنعطيك دابا غير Spasfon حتى تجي عندي، قال لي عاد ديك الساعة نعرف شنو غادي نعطيك. صافي عطاني Spasfon هو اللي بديت كنشرب. مشيت عنده الغد ليه، شاف اكد لي انه صافي راه كلشي طاح. صيفطنا laboratoire وصافي. بلاتي دابا دخلوا الدراري حتى نلبس لهم حوايجهم، هذا جاو من المدرسه، نتلاقاو من بعد. قلت لكم ايوا صافي هادشي اللي كاين. صيفطنا laboratoire داكشي، مازال ما خرجوا التحاليل، دابا مازال كنهضر معكم والله مازال ما خرجوا. وسميتو ديك الساعة عاد عطاني زعما الدواء اللي نقدر نشرب. لوجع بقى فيا حتى البارح، تخيلوا حتى الاربع، من الحد وانا كنتوجع حتى الاربع. اليوم الحمد لله صبحت مزيان، مشى داك الوجع وكلشي. والمشكل هو انه الدم كانت مجهده بزاف لدرجة انه كتشدني السخفه، غير كنوقف كنحس براسي غنسخف. ايوا هادشي اللي كاين، هادي هي قصتي وهادشي علاش غبرت. هادشي اللي عطا الله، الحمد لله والشكر لله على كل حال. الصراحة صعيبة بزاف، الصراحة والله لا صعيبة بزاف. والحمد لله كما قال لي انه طاح دابا وما خلاكش حتى درتي 4 شهور وهادو غتصدقي والده césarienne. حيت ديك الساعة ما غاديش يطيح، غنضطر انني نحيدو بلا césarienne. فالحمد لله انه طاح وطاح بوحدو، ما درتش زعما انني ندير ال curetage ولا شي حاجة. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي عطا الله، الحمد لله والشكر لله. بعدا شكرا بزاف للناس اللي كيبداو يصيفطوا لي في الانستغرام وكيبقاو يسولوا فيا وكيبقاو يقولوا لي مريم فين غبرتي، حيت واخا كنكون غابره في اليوتيوب كنكون حاضره في الانستغرام وديما كنبقى نشارك معكم، ولكن هاد المرة راه غبرت غبرة وحده من داك الوقت وانا غابره، يعني من السبت وانا غابره. ولكن بزاف ديال les messages كيوصلوني وكيبداو يصيفطوا حتى صحاباتي. بعدا كنبغي نشكر حتى صحاباتي اللي مساكن بقاو مسانديني في هاد المدة هادي، حيت النفسية كتكون محطمه ديال بصح. ايوا الحمد لله والشكر لله، هادشي اللي كاين وهادشي اللي كتب ربي وصافي. بغيت نقولها لكم، ما بغيتش نجي وندير لكم فيديو نيشان بحال ما وقع والو، بحال ما وقع حتى شي حاجة وهذا. قلت نشرح لكم وتعرفوني حتى علاش غبرت، حيت والله العظيم الا كنت باغا كنت ناوية، قلت غندير فيديوهات وغادي نداوم وغادي ندير وغنفعل وغنترك، ولكن قدر الله ما شاء فعل. يلا دابا غادي نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. دابا نرجعوا للروتين وهذا ونطوف الصفحة ونعاودوا الصفحة جديدة ان شاء الله وبحول الله. وكنبغي نشكركم بزاف، والله كنشكركم من كل قلبي والله يخليكم، وبسلام عليكم.